نروح نجيب انا راس السلحفاة ونخلص له ونعطيه دراهم ويدي شهره على ظهوركم، وعارفين، انتم عارفين والعالم كله عارف انه راس سلحفاة، انه عبارة عن سلحفاة. غدوه يدخل يعاود يرجع لمانشستر شوية هكذاك، يرجع ويدير فيديو يسبكم ويشتمكم عادي. لمن دفع خلص برك يباعك ربي. انت روح جيب توم كروز ولا جيب فنان عالمي وخليه، جيب راس سلحفاة انت تخلص فيه راس التاتا، يعني يبيعك ب 1000 دولار، يبيعك كامل، يبيعك والله ما كلا ما شرب ما شاف. وراكم تشوفوا راه الايام بيننا، تطول ام تقصر. اذا كان في عمره بقية هذا راس السلحفاة، اذا كان في عمره بقية راح نشوفوا كيفاش ينقلب عليكم. سوف يهجوكم باقذع الهجاء لانه يدفع. مسالة شكون اللي خلصني؟ انت مخرج الدراهم، يروح جيب نجم عالمي، جيب star في السينما ولا star في ال sport ولا حاجة كبيرة، جيبها ويتجول لك في بلادك. ما دام فقدت الثقة، فقدتوا الثقة بنفوسكم الى درجه، الى هذا المستوى الحقير. في الاخير يعني شكون؟ يعني 100,000، 200,000، 300,000، مليون واحد، واغلبهم بوسبير اللي شافوكم. يعني شكون؟ احنا الجزائريين، والله انا بالعكس راني نلاحظ في واحد الشيء، الجزائريين مهتمين بالمونديال اكثر من بوسبير. شوف الشعب كي يكون عندنا شعب.